أهلا وسهلا بيكم. وصفتنا النهاردة هي كيكة التمر، وهي كيكة مناسبة للأجواء الشتوية اللي خلاص بدأت. هعملها معاكم بطريقة بسيطة وسهلة وهتطلع هشة وطرية جدا. كمان طعمها بيكون حلو قوي وهيعجبكم. وطبعا ما ننساش الفوائد الكتير اللي في التمر. يلا بينا على طول نبدأ، بس لو كانت دي أول مرة تشوفوني أنا عالية. لو لسه ما اشتركتوش في القناة اشتركوا دلوقتي، وإذا عجبكم الفيديو لايك وشير. يلا بينا نبدأ. المكونات بتاعة الكيكة دي بتكون بسيطة جدا زي ما انتم شايفين. وطبعا بالنسبة للمكسرات فهي اختيارية تماما في الوصفة دي. تقدروا تستغنوا عنها خالص أو تستعملوا أي نوع مكسرات متوفر عندكم. بالنسبة للتمر فهنحتاج كوباية من التمر الطري. بيكونوا تقريبا من 18 ل 20 حبة بالحجم ده. طبعا منزوعين النوى وبنقطعهم مكعبات صغيرة علشان نقدر نوزعهم بسهولة في خليط الكيك. في أنواع كتير من التمر، لكن يفضل طبعا نختار نوع جيد لأن هي دي النكهة الأساسية للكيك. كمان تقدروا تستعملوا معجون التمر أو التمر المفروم، بس أنا بيتهيألي قطع التمر في الكيكة دي بتديها طعم وقوام أحلى أكتر. بعد ما بنقطع التمر بالشكل ده هحطه في طبق عميق، وهضيف عليه كوباية ونص من المية السخنة. هي سخنة مش مغلية، درجة حرارتها بتكون من 70 ل 80 تقريبا، وده علشان تدوب التمر وطعمه يتوزع كويس في الكيك. ببدأ في الخطوة دي قبل ما أبدأ بعمل الكيك تقريبا بوقت من 15 دقيقة ل 20 دقيقة، علشان يكون في فرصة كافية للتمر إنه يدوب. هنبدأ دلوقتي في تحضير الكيك. هنحتاج بيضتين في درجة حرارة الغرفة، وزي ما اتفقنا ان اي كيك بنعمله لازم كل المكونات تكون في درجة حرارة الغرفة. كمان لو كان حجم البيض كبير فتقدروا تستعملوا بيضة واحدة بس، لكن انا البيض المتوفر عندي حجمه مش كبير قوي علشان كده استعملت بيضتين. هضيف عليهم كمان معلقة كبيرة من الخل. وزي ما قلت لكم الخل من الحاجات اللي بتخلي قوام الكيك هش جدا، وعملناه مع بعض قبل كده في كيكة البطاطا الحلوة. هسيب لكم اللينك بتاعها كمان في صندوق الوصف. هبدأ دلوقتي اخفق البيض على سرعة عالية لمدة تقريبا من 4 ل 5 دقايق، أو لحد لونه ما يكون فاتح وحجمه يتضاعف تقريبا. بعد البيض ما يوصل للمرحلة دي هضيف له دلوقتي السكر. هحتاج 3 أرباع كوباية من السكر البني. تقدروا تستبدلوه بالسكر الأبيض لو مش متوفر عندكم، بس أنا وريتكم قبل كده ازاي نعمل السكر البني في البيت. كمان هسيب لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. بخفق السكر البني مع البيض على سرعة متوسطة لمدة دقيقة كمان، لحد ما يبقى بالشكل ده. بعد كده هضيف له الزبدة. هحتاج معلقتين كبار من الزبدة مدوباهم في الميكروويف أو على النار. تقدروا كمان تستبدلوا الزبدة بأي زيت نباتي، بس طبعا طعم الزبدة بيكون أحلى مع الكيك ده. هرجع تاني أخفق على سرعة متوسطة لمدة دقيقة كمان، لحد الزبدة ما تختلط مع باقي المكونات. ودلوقتي هنشوف قوام التمر عامل ازاي بعد ما سيبناه في المية السخنة لمدة تلت ساعة. بصوا تحسوا ان هو لسه متماسك، لكن بمجرد ما تبدأوا تهرسوه بالمعلقة بيبقى قوامه سايل معاكم بالشكل ده. لكن برضه لسه فيه قطع، وهو ده القوام اللي احنا عايزينه بالظبط، وكمان ده اللي هيخلي طعم التمر يتوزع كويس في الكيك. بنضيف بقى بيوريه التمر اللي عملناه ده لبقية المكونات، وكمان ما ننساش نضيف الفانيليا في المرحلة دي. بعد كده هنرجع نخفقه على سرعة متوسطة لمدة دقيقة كمان، لحد ما يختلط مع باقي المكونات. ودلوقتي هنضيف المكونات الجافة. هنحتاج كوباية ونص من الدقيق متعدد الاستخدامات، وهنحتاج كمان معلقة كبيرة من القرفة، وربع معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من البيكنج صودا، ومعلقتين صغيرين من البيكنج باودر، وكوباية تقريبا من المكسرات المفرومة. وزي ما قلتلكوا دي حاجة اختيارية تماما في الوصفة دي. بضرب كل المكونات دي مع بعض لحد ما تمتزج كويس وما يكونش عندي أي أثر للدقيق. بعد كده بنضف الحواف بالشكل ده، وبنتأكد لو في أي دقيق أو مكسرات ما اختلطوش كويس مع خليط الكيك. بعد كده هحضر الصينية اللي هخبزه فيها. أنا النهاردة استعملت قالب الإنجليش كيك، لكن كمان تقدروا تعملوه في صينية دائرية عادية مقاسها تقريبا من 22 أو 24، على حسب انتوا بتحبوا سمك الكيك بتاعكوا قد ايه. بدهنها بطبقة بسيطة من الزبدة، وكمان بفرش فيها ورقة من الزبدة، ودي هتساعدني أطلع الكيك من القالب بسهولة، لأن دايما الكيكات اللي بيكون فيها فواكه بتلزق أكتر في الصينية. بعد كده هنزل خليط الكيك، وطبعا بنزله بالراحة علشان ما اخرجش منه الهواء. كمان تقدروا تستعملوا القالب اللي بيكون مجوف من النص، وده بيضمن تسوية حلوة قوي للكيكة دي. كمان بحب ازين الوش كده بقطع من المكسرات، لكن زي ما قلتلكوا المكسرات اختيارية تماما في الوصفة دي. تقدروا كمان لو تحبوا تزينوه بقطع من التمر، بيدي شكل وطعم حلو قوي للكيكة. بعد كده هدخلها على فرن سخن درجة حرارته 160. هتاخد تقريبا من 50 ل 60 دقيقة، او لحد ما بدخل فيها خلة سنان وبتطلع نظيفة. ده شكلها بعد ما طلعت من الفرن، وطبعا مش قادرة اقول لكم ريحة البيت كله عاملة ازاي. شكلها لوحده كفاية. بسيبها في الصينية لمدة تقريبا 10 دقايق لحد ما تهدى، وبعد كده بطلعها تبرد تماما على شبكة تبريد. وبصوا ورق الزبدة بيسهل عليا جدا اني اطلعها من القالب. عايزة اقول لكم كمان على حاجة مهمة جدا بتخلي الكيكة بتاعتكم تكون معجنة من النص رغم انها طالعة ومستوية تماما، انكم تقطعوها بدري قبل ما تبرد. لازم نستنى الكيك انه يبرد تماما قبل ما نبدأ نقطعه، لان لو عملنا كده هنلاقي بقية قوام الكيك بقى طري جدا وبقى معجن من جوه.
ودي يمكن حاجة ناس كتير ما تعرفهاش، علشان كده لازم نسيب الكيك لحد ما يبرد تماما قبل ما نقطعه. بصوا الكيكة بتاعتنا هشة ازاي، وقطع التمر والمكسرات جواها كمان شكلهم حلو قوي. بصوا كمان شكل الكيكة والتسوية بتاعتها عاملة ازاي، لونها حلو جدا. طبعا اللون ده واخداه من بيوريه التمر اللي عملناه مع بعض، لو كنا حطينا قطع التمر زي ما هي كده ما كناش خدنا اللون الحلو ده. الكيكة دي كمان اخدت مني في الفرن 60 دقيقة بالظبط. هي بتاخد وقت اطول من الكيك العادي، لكن ما تستعجلوش وتخرجوها قبل ما تكون استوت تماما. الكيكة دي كمان حلوة قوي لو عندكم ولاد بيذاكروا او بيتمرنوا، بتبقى مغذية قوي وبتديهم طاقة. وطبعا دي احلى حاجة تقدموها جنب المشروبات السخنة في الشتاء. كل المقادير هسيبها لكم تحت الفيديو في صندوق الوصف بالكوب وبالجرام. لو عندكم اي سؤال ابعتولي في الكومنتس، وكمان ابعتوا قولولي تحبوا نعمل وصفات ايه الفترة الجاية. هي دي كانت وصفتنا للنهاردة، اتمنى انها تكون عجبتكم وتجربوها، وبألف هنا وشفا مقدما لكل اللي هيدوقها. اشوفكم على خير في فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.